أسعد الله أوقاتكم بكل خير. معكم أمل اللي كنتمنى إن شاء الله يا رب تكونوا بخير وعلى خير. فيديو ديال اليوم إن شاء الله غادي يكون رائع جدا. اليوم كنقترح عليكم في هذا الفيديو الفطائر القطنية الذهبية اللي كتجي رائعة خفيفة بواحد الطريقة اللي هي جديدة، وكذلك اللي هي سهلة اللي ممكن إن شاء الله تقدموها كوجبة عشاء خفيفة للغوتي للمدارس لأطفالكم ولأزواجكم، ولما لا للنساء العاملات تاخذوه معكم للعمل. نخليكم تكتشفوا باقي التفاصيل. فرجة ممتعة. بسم الله على بركة الله. نبداو اولا بالحشوة باش يلا كتبرد لينا. هنا عندنا في مقلاة نضيف القليل من زيت الزيتون. من بعد ما كيسخن الزيت نضيف بصلة مبشورة، عندي هنا بصلة بيضاء محكوكة، ومن بعد غادي نحكو عليها واحد الفصين من الثوم. طبعا النار تكون متوسطة. نحتاج إلى فصين من الثوم المبشور، ومن بعد نترك البصل والثوم حتى كينزل القوام ديالو. من بعد ما كينزل القوام ديالو هنا عندكم كامل الاختيار بين اللحم او اللحم المفروم او الدجاج، فانا هنا غادي نضيف اللحم المفروم اللي هي الكفتة، ومن بعد غادي نخلطها مع البصل باش كتنكه بنكهة البصل وكتجي لذيذه. ومن بعد عاد غادي نضيف عليها حبة طماطم يعني متوسطة الحجم مقطعة إلى قطع صغيرة، الزيتون الأخضر والكزبرة والبقدونس. كنضيفوا الزيتون الاخضر او الاسود على حسب الرغبه، او يمكن الاستغناء عنه. دائما كيف ما كنقول لكم الحشوه كتبقى على حسب اختياركم. ثم الكزبره والبقدونس مفروم ناعم. من بعد بالنسبه للبهارات فغادي نحتاجوا ملعقه كبيره من البابريكا او التحميره، نصف ملعقه صغيره كل من الفلفل الاسود، الكزبره اليابسه، الزنجبيل، الزعتر المطحون والكمون والملح. نخلط البهارات مع بعضها البعض، ومن بعد غادي نضيفوها على الحشوة، ومن بعد غادي نخلطوا الكل جيدا ودائما على نار متوسطة. وهنايا نغطي الكل ونترك الكل حتى يستوي، حتى كتنشف لنا الحشوة تماما من الماء. وهنا نمر على بركة الله نصيبوا العجين. بالنسبة للعجين سهل جدا وبسيط. كنحتاج الكأس من الماء الدافئ ما يعادل 160 ملي، 11 غرام من الخميرة الفورية اللي هي خميرة الخبز اللي بالملعقة، عبارة عن القياس ديالها بالملعقة اللي هي ملعقة كبيرة مملوءة جيدا. ومن بعد غادي نضيفوا لهم واحد نصف ملعقة كبيرة من السكر. نخلط الكل جيدا، ومن بعد نترك الخليط يرتاح لمدة من 2 إلى 3 دقائق حتى تتفاعل الخميرة. من بعد ما كتفاعل لنا الخميرة كنضيفوا عليها ربع كأس من زيت الزيتون، ثم ملعقة صغيرة من الملح، يمكن إضافة الزيت العادي على حسب الرغبة. غنخلطوا هاد العناصر جيدا بالخلاط اليدوي. من بعد غنضيفوا الكأس الأول من الدقيق وكنخلطوه. بالنسبه لهذا العجين لا يحتاج الى ذلك، لكن بالنسبه للاخوات اللي غيبغيو يستعملوا العجانه كيبقى لكم الاختيار. كنضيفوا الكاس الثاني من الدقيق والكاس يعني الكاس الثاني والاخير. في المجموع كنحتاجوا الكاسين من الدقيق ما يعادل 200 غرام، كل كاس كيوزن 100 غرام. بالنسبه لهذا العجين فكيجي خفيف القوام ديالو نوعا ما، ماشي خفيف بزاف، غير شويه. المهم قوام العجين كيجي يلتصق في اليدين. بالنسبه للعجين فيعني لا يدلك، غير كنجمعوه مزيان على هذا الشكل بحيث كنتاكدوا اننا ما كيبقاش عندنا الدقيق. وهذا هو القوام ديال العجين، كيكون على هذا الشكل باش كيجيونا الفطائر خفاف وقطنيين. ندهن اليدين بالقليل من الزيت باش كيسهل علينا اننا نشكلوها الى كويرات. كنقسموا العجين الى كويرات على هذا الشكل. من بعد كناخذوا الكره الاولى وبمساعده الدقيق نرش سطح العمل، ومن بعد غادي نبسطوا الكره الاولى بواسطه المدلك على هذا الشكل حتى كنحصلوا على دائره. وبالنسبه للدائره فكتكون رقيقه لان هاد الفطائر كينتفخوا من بعد. كيف ما كتلاحظوا الدائره كتكون رقيقه. ومن بعد الكره الثانيه بنفس الطريقه كنبسطوها بمساعده الدقيق.
كنرشوا سطح العمل ونبسطوا العجين بحيث كنحصلوا على دائره من العجين. كناخذوا هذه الدائره ونوضعوها سواء في طاوه او في اي حاجه، لكن كنرشوها الدائره الاولى كنرشوها ضروري بالدقيق او الطحين باش ما كتلتصقش لينا مع الدائره الثانيه. كناخذوا الدائره الثانيه وكنوضعوها فوق الدائره الاولى غير باش كناخذوا القياس باش تجينا في نفس القياس. كناخذوا اي اداه عندنا في المطبخ. مثلا انا خديت هاد القفاله او هاد يعني الغطاء الخاص بالطنجره، وغادي نتخلصوا من الجوانب ديال العجين على هذا الشكل باش كنحصلوا على دائره اللي تكون متناسقه. بالنسبه طبعا للعجين المتبقي فما غاديش نرميوه، غادي نجمعوه ونصيبوا به فطيره. صافي هنا من بعد ما كنتخلصوا من العجين كيف ما كتلاحظوا فكنكونوا حصلنا على جوج ديال الدوائر اللي كيكونوا في نفس القياس. ومن بعد كناخذوا طرف العجين ونحاولوا اننا نفصلوا ما بين الدوائر بجوج ونتخلصوا من داك الدقيق اللي ضفناه في الاول. هاد العمليه تقدروا تقوموا بها وتقدروا طبعا ما تقوموش بها على حسب الرغبه، لكن باش كتعطينا يعني دوائر اللي هي متساويه. صافي كناخذوا الدائره الاولى وغادي نقطعوها الى النصف ثم الى النصف، ومن بعد كل نصف كنرجعوا نقطعوه الى النصف باش كنحصلوا على مثلثات متساويه بحال الطريقه اللي كنقطعوا بها البيتزا تماما. هذه راه الدائره الاولى اللي قطعنا على هذا الشكل. ومن بعد غادي نجيب الحشوه طبعا من بعد ما كتكون بردات تماما ونحاولوا نوضعوها في الوسط ديال كل مثلث على هذا الشكل. هذا شكل جديد بالنسبه للفطائر كيعطينا واحد الشكل باش كنوعوا شويه عن الفطائر المعتاده، وفي نفس الوقت راه كيجيو جميلين في المنظر وكذلك حتى في المذاق. صافي هنايا غادي نحاول نوزع الحشوه كلها على المثلثات بحيث كنوضع الحشوه في الوسط على هذا الشكل. ومن بعد غنجيب القليل من جبنه الموتزاريلا، تقدروا تضيفوها كما ممكن تستغناو عليها فعلى حسب الرغبه. صافي هنا من بعد ما كنوزعوا جبنه الموتزاريلا على المثلثات كلها على هذا الشكل، هنايا غادي ناخذوا واحد القلم وباش كنحددوا به الاماكن اللي حنا قطعناها على هذا الشكل، غير باش كتسهل علينا على اننا كنقطعوا المثلثات بحيث ملي نجيو نقطعوها يعني ما نقطعوش الحشوه اللي كتكون لداخل. صافي من بعد ما حددنا على هذا الشكل فهنا نمروا الى الخطوه المواليه. غادي نجيبوا الدائره الثانيه ونوضعوها على هذا الشكل من فوق غير بشويه، كنغطيو بها المثلثات كلهم على هذا الشكل ونحاولوا اننا نضغطوا عليها كما كتلاحظوا، نحاولوا اننا نضغطوا عليها باليدين ديالنا على الجوانب وعلى الوسط كيف ما كتلاحظوا تماما في الفيديو. بنفس الطريقه كنحاولوا نثبتوا باش العجين كيلتصق مع الحشوه على هذا الشكل. ومن بعد انا هنا غادي نحيدها ونوضعها على سطح العمل غير باش كيسهل عليا انني نقطعها ونقاد ليها الجوانب، لانه في الطاوه ما غاديش نقدر يعني نتحكم فيها مزيان. فهنايا غادي نمشي مع الخطوط اللي كنت صايبتهم في الاول وغادي نبدا نقطع باش كنحصل على مثلثات. كيف ما كتلاحظوا العمليه سهله جدا وبسيطه. صافي كنبقاو نقطعوا على هذا الشكل. وطبعا بالنسبه لهذا الشكل فهو اختياري بالنسبه للاخوات اللي ما بغيوش يديروها على شكل مثلثات، فكيبقى لكم كامل الاختيار تشكلوا هذه الفطائر بالطريقه اللي بغيتوها واللي كتعجبكم طبعا. صافي هنايا غادي نتخلص من الجوانب على هذا الشكل، وكذلك غادي تساعدني بانه العجين كيلتصق مع بعضياته وكنحصلوا على يعني شكل اللي هو متناسق للفطائر. ومن بعد هنا كناخذوا الفطائر ديالنا ونحاولوا نبعدهم شويه على بعضياتهم لانهم باقي غادي يختمروا غير باش ما يلتصقوش لينا، لاننا حنا بغينا تجي كل فطيره على حده يعني نحافظوا على شكل المثلث اللي صايبنا. فانا غادي نحاول ناخذهم ونبعدهم على بعضياتهم ونضغط في نفس الوقت وانا كنضغط على الجوانب باش كتلتصق العجين مزيان على هذا الشكل. ومن بعد انا ما فرقتهم على بعضياتهم فهنا بكل سهوله لانني استعملت ورق الزبده فغادي نوضعهم في طاوه الفرن كيف ما كتلاحظوا بكل سهوله على هذا الشكل.
ومن بعد الا بانت ليا شي مثلث ماشي في بلاصتو فنحاول نقادهم مره اخرى وهما في طاوه الفرن، لانه هنا صافي غادي نخليوهم يختمروا ويتضاعف الحجم ديالهم قبل ما ندخلوهم الى الفرن. صافي هادو هما الفطائر ديالنا من بعد ما قاديتهم، فغادي نغطيهم ونخليهم يتضاعف الحجم ديالهم. ما كياخدوش يعني الوقت بزاف، تقريبا واحد 5 الى 10 دقائق كتلقاو انه الفطائر اختمروا على هذا الشكل. من بعد ما كيختمروا الفطائر ديالنا فغندهنوا لهم الوجه ديالهم بصفار البيض اللي مخلوط مع القليل من الخل. وطبعا هنا عندي الفرن راني سخنته مسبقا على درجة حرارة 180 درجة. النار غادي تكون من تحت في الاول حتى تيطيبوا الفطائر ديالنا. من بعد ملي كيطيبوا الفطائر وكينتفخوا كنطفيو النار من تحت ونشغلوا النار من فوق باش كيتحمروا من الفوق وكنخرجوهم. وهنايا كيف ما كتلاحظوا فغنزين الوجه ديالهم بالقليل من السمسم اللي هو الزنجلان، وطبعا التزيين كيبقى اختياري على حسب الرغبه، وغندخلوهم الى الفرن. وفي الاخير هنا من بعد ما يخرجوا الفطائر ديالنا من الفرن فهذا هو الشكل ديالهم الجميل والرائع. كيجيو على هذا الشكل الشهي صراحه، كتقدموا شي حاجه اللي هي اولا يعني جديده، وكذلك في المنظر اللي هي رائعه بالخصوص للاطفال. فدائما الاطفال ديالنا كتعجبهم الحاجه اللي هي جديده وكتكون على هذا الشكل الجميل، وكيجيو خفاف بزاف يعني مثل الريشه، حتى خفاف على المعدة. كذلك إلا قدمتهم كوجبة عشاء فهم خفاف، أو كوجبة غداء أو للغوتي للمدارس، يعني لأزواجكم للعمل. فصراحة كيجيو رائعين جدا جدا وشهيين، بالخصوص بالنسبة للحشوة كيف ما لاحظتوا فهي بسيطة ما فيهاش بزاف ديال المكونات، يعني غير اللحم المفروم البصل والطماطم، فجات الحشوة لذيذة بزاف. كنتمنى ان شاء الله يا رب انه هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وتجربوا هذه الفطائر الرائعة، على امل اني القاكم على خير في الفيديو القادم بحول الله. كنشكركم جزيل الشكر على حسن تتبعكم وعلى اشتراككم في قناتكم مملكة النساء مع أمل. ألقاكم في أمان الله، مع السلامة.